سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا مهنيين، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة يا رب العالمين. حبيت نشكر البنات القدم ونشكر البنات الجدد اللي دخلوا القناة ونقول لكم مرحبا بكم في القناة. القناة قناتكم البنات، تنساوش برك ديروا les j'aime وتشتركوا في القناة وتشوفوا la vidéo حتى للنهاية، هكذا باش تطلع القناة تاعنا باذن الله. واللي خلاو لي les commentaires واللي خلاو لي les j'aime، نقول لكم يعطيكم الصحة في ميزان الحسنات ان شاء الله. وهنا البنات جيت باش نشارك معكم هاد l'astuce هذه اللي بزاف هايلة. شوفوا انا على بالي بلي كون تجربوها راح تعجبكم. شوفوا البنات، هنا تحكموا كاس تاع الماء، ديروا فيه قرعه هكذايا، ماذا بكم تكون يعني هكا في شفاشه ولا، وديروا فيها كاس تاع الماء وديروا bouchon تاع هذاك معقم الملابس. البنات واحد الريحة صدقوني غير هايلة. شوفوا تنساو هذوك المعطرات تاع les shampoings كامل كامل تنساوهم. شوفوا ريحه النقا، ريحه انتعاش. واش نحكي لكم انا؟ شوفوا نستعملها غير هي، نعطر بها ال chambre تاعي. Pourtant عندي اسمهم، عندي les parfums واحد اخرين تاع les chambres، mais بصح ملي وليت ندير هادي البنات حبست الاخرين كامل. ريحه النقا ريحه هايلة، واش نحكي لكم، وتاني خفيفة. Voilà، من بعد البنات كنت يعني تفكرت بلي عندي الحوايج، واش خممت، قلت راح ندير la machine تدور، نخليها تدور هكا بعقلها، وراني نخدم في شغلي من جهة واحدة اخرى هكا باش نربح الوقت، يعني باش كي نكمل كامل على جهة، ماشي نبقى الحوايج يستناو فيا، الماعن يستناو فيا. ماذا بيا نخدم شوية من شوية من شوية من شوية من هكذا باش نطيح سوا سوا. انا الحوايج البنات راني نستعمل هذاك لايف اللي كنت صورته لكم، راني نستعمل هذاك لايف تاع مارسيليا، بزاف بزاف هايل، اللي ينقي مليح الحوايج يخرجهم هايلين. تاني على بالكم البنات بلي انا عندي bébé، لازم ال bébé لازم له صابون الطرف، alors ساعدني بالنسبة لل bébé ولا بالنسبة ليا تاني حوايجي ما يخرجوا بزاف شابين، حتى l'odeur تاعو شابه. هذه هي. واش راكو دايرين مع تحضيرات رمضان؟ كش ما راكو توجدوا، كش ما راكو يعني هكا تحضروا رمضان. مانيش نهضر على الماعن ولا زعما راني نهضر على الحال الظاهرة اللي تدور هاد الايامات في اليوتيوب تاع الماعن وتحضيرات رمضان وتحوشوا les services والماعن وتجيبوا وتخزنوا. لا لا البنات، شوفوا البنات هذيك حاجة سيئه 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 بزاف. شوف باش انك عندك service وتروحي تزيدي تجيبي service واحد اخر وتزيدي تروحي تجيبي، لا لا شوفوا البنات هذيك هذه يعني ماهيش حاجة كامل. هذه باش انا كل شهر كل ما يلحق رمضان نروح نجيب service ونروح نجيب كيسان وكم وال service تاع العام اللي فات نرميه نكسرو. نقول لك بلي هذه العادة تاع مالينا بكري، هما اللي كانوا يحضروا رمضان ويوجدوا له كامل. C'est vrai مالينا كانوا يحضروا رمضان ويوجدوا له، mais ما كانوش يعني ما كانوش يبدلوا، ما كانوش يشرو ماعن عندهم ويزيدوا يروحوا يشرو. لا لا، كانوا يشرو قدره، اللي ما عندهاش قدره تشري قدره، اللي ما عندهاش كسرونه تشري كسرونه، اللي عروسه جديدة دخلت لدارها تشري، ماشي ما تشريش. Mais انا واش راني نشوف، يعني انا pour moi ليا انا راني نحكي وجهه نظر ديالي انايا، انا راني نشوف بلي هذا تبذير، راني نشوف تبذير كبير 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 في مواقع التواصل الاجتماعي، surtout في هذا اليوتيوب. البنات تاني حبيت نقول لكم حاجة، شوفوا ماشي جميع حاجة تشوفوها تصدقوها، حذاري وحذاري وحذاري، parce que علاش كاين البنات بزاف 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 كيشوفوا هاد الشيء يتاثروا. كاين اللي تغير، كاين اللي تقول راجلها علاش شوف هادي واش شرات، شوف هادي واش عندها، علاش انا ما عنديش، شوف الناس واش راهم يوجدوا، علاش حنا ماناش نوجدوا. شتو كيفاش راح تلعبوا على نفسية الانسان. كاين ناس اللي ضعاف يحبوا يعاندوا، كاين ناس يشوفوا حاجة يحبوا يعاندوها، يحبوا يعني يتشهاو. كاينه حاجة تاني البنات نوصيكم، شوفوا ما تامنوش كل حاجة تشوفوها، ماشي جميع حاجة تشوفوها تامنوها. دوك انايا par exemple انايا نشوف وحده شرات service، شرات تاع مليون تاع 2 ملايين، البنات بالك راجلها عنده حانوت، وبالك راهم يجوا هاد les services باطل توري فيهم، وبالك يدير في الاشهارات. حذاري وحذاري وحذاري، انا ننصحكم من هاد المنبر، شوفوا كل قيسك والبس قيسك، هذه هي جميع وحده. تاكل قيسها وتلبس قيسها. هذه هي رمضان، شهر العبادة، شهر التوبة، شهر الغفران، نذكروا فيه ربي، نقراو القرآن. اللي تقدر تختم المصحف خطره وزوج وثلاثة، علاش لا؟ يعني حاجة مليحة، ماشي حاجة اللي ماشي مليحة. خطيكم من هذاك التبذير والاسراف والطياب هذاك بزاف هذاك، ومن بعد الترمي حاجة كما يروح كامل في la poubelle وكامل. خطوكم البنات، هذوك عادات سيئه حنايا تعلمناهم يعني من الناس للاسف توهونا، يعني هادو الناس اللي علمونا هاد العادات السيئة توهونا، يعني ما وروناش حاجة مليحة، ما وروناش بلي هذا الشهر لازم نستغلوه، لازم نعبدو فيه ربي، ولازم هكا وهكا وهكا وهكا، بلي هذا الشهر كي راهو جاي لازم نختمو فيه القرآن، ولازم لا يورونا غير الحاجة اللي ماشي مليحة. هو جاي رمضان، الماكلة، طياب، هادي السهرة ومن شوفوا صدقوني البنات، كونكم بسطاء، تعيشوا حياتكم هايلة، يعني ما تكونوش متصنعين، ما تكونش يعني كرشكم كبيرة، ما تكونوش هكا تعاندوا، ماشي الحاجة اللي تشوفوها تعاندوا، كونكم طبيعيين يعني على طبيعتكم. هذه هي، واللي عنده ربي يزيد له ان شاء الله، واللي ما عندوش ان شاء الله ربي يرزقه. وهذه هي الدنيا البنات. انا شوفوا عرضت لكم كامل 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 على الروتين تاعي. هنا البنات كيما شفتوا كنت شاركت معكم البركوكس، كنت انا طيبت البركوكس جاني هايل البنات، كنت دوزنتو بالطبع، درت له الحميصه، درت له الدجاج، البصل، درت له اللفت، الزروديه كيما شفتوا البنات. شاركت معكم يعني الوصفة كامل وكلش راهو باين. بعدها البنات هنايا كنت دوشت لوليدي، وهنا جيت باش نبدل له حوايجو. راح انا شوف قبل ما ندوش له ندوش له حوايجو هذه كيما كنتو تشوفوا، نديرهم له كامل فوق البنك ونخليهم باش كي ندوش له نجي نلبس له direct، يعني ماشي نبدا نحوز هادي وهادي وهادي وما نطوط، يعني باش ما يضربوش الريح. Malgré الحالة دافيه يعني في داخل الدار الدفا، mais بصح نخاف يضربوا الريح، هكا نوجد له كلش ونشف له مليح مليح مليح، من بعد الحوايج يكونوا واجدين باش ما نبداش نحوز منه منه من كيما شفتوا البنات. حوايج دراري صغار يعني يتلفوا، ما غير ديك الحاجة راهي في بلاصتها، mais بصح حتى صغيرة ما تشوفيهاش. هنا كنت حلبس له هذا الجين مع هذا ال body هذايا تاع هذا الجون. وانا البنات راني نلبس له، انا وليدي عنده 10 شهور الله يبارك، راني نلبس له débardeur وزوج تريكوات، يعني débardeur décolleté، واني نلبس له زوج ب les manches. نتوما كيفاش راكم تلبسوا لولادكم؟ كاين اللي يلبسوا على بالي بلي كاين اللي يلبسوا débardeur ومن بعد demi-manches ومن بعد ب les manches. انا لا، انا نلبس له débardeur وزوج ب les manches voilà، parce que لو كان ندير له débardeur و demi-manches وزوج ب les manches راح تجي سخانه بزاف. Alors انا درت له ديكولتي وزوج ب les manches. وهاوليك بعد ما دوشت له ولبست له، يعني هنا حنا مريحين غير في الدار، ما رايحين حتى بلاص. بعد البنات كنت درت له vermicelle بال fromage والحليب الفطور، وقلت له هكا حبه تفاح سكرفشتها له، يعني dessert هكا باش مع الاخر، كي يكمل ال vermicelle نعطيلو dessert بيهم. و pourtant البنات مسكين نقص بزاف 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 الماكلة، ماهوش ياكل لي parce que راهو ينبت، راهو يخرج في السنان، alors ماهوش كاع ياكل مسكين كيما كان. هنا البنات لحقنا نهاية الفيديو، نقول لكم سلام.